Lesson number 15. تشديد بالتشديد. يزكى يا ذا زب يزا كاف زبزك يزك كاف كلا زبكا يزكى يذكر يا ذا زب يزا الكاف زبرذك يزك كاف زبكا را بيشرو يذكر المدثر همزة لام زبر ميم دال بيش مد دال ثا زبردس المدث ذي ثيرا بيشرو المدثر المزمل همزة لام زبر ميم زا بيش مز المزا ميم زبر زم ميم زير ميم المزمي لام بيشلو المزمل عليين عين لام زر علام يا زيلي علي يا زيري نون زبنا عليين وقف عليين عليون عين لام زر علام يا زيلي علي يا واو بيش يو نون زبنا عليون وقف عليون إن الذين همزة نون زر إن نون لام زبنا إن لام زبنا ذال يا زير ذي إن الذي نون زبنا إن الذين إلا الذين همزة لام زر إلا لام زبلل إلا لام زبلل ذال يا زير ذي نون زبنا إلا الذين من شر النفاثات ميم نون زر من شين را زبر شر من شر غا نون زر من شر نون فا زبر فا كلا زبر فا من شر النفا سا كلا زبر سا تازيرتي من شر النفاثات فعال لما يريد. पूरा वीडियो देखने के लिए सजेस्टेड वीडियो लिंक पर क्लिक करें.